خونا مراد معنا. تحياتي. نسولو على اليوسفيه. تحياتي خويا الزيتوني وتحياتي للناس ديال الساكنة ديال اليوسفيه. واش نقول لكم اخويا، هادشي راه تيفرح بالخير، وتبارك الله راه غادي الناس خدامه بالاشغال ديالها، راه تيوسعوا الطريق وتيقادوها هما، واخا حيدوا دوك الجرادي وداك الشيء اللي تيجمع لهم الناموس والبكتيريا والامراض. راه ناموسه تعض ولدك غدير السبيطار، صدق فاقد الحياة ديالو. راه دابا ما تيفكرش لا بنادم تيفكر راهي ريبوا ليه عشه وصافي، ما فراسوش بان ديك العشه راه جمع عليه الحناش والفاء والمصيبة كحلة. والناس ديالنا راه دابا عندنا تبارك الله مهندسين طلعوا وشباب ولاو تيشوفوا الهندسة المدينة الجديدة. وانت دابا غيديروك حيدوا لك ديك الجرده وداك الشيء، غتولي مخرج انت كرسي وطابله مع العموم تتقهوى وجارك تيشوف فيك ملي ماشي مربوحه. مزيانة. داك الشيء اجتماعي وتولي هما الحياة شو الناس خدامين. ولا والناس خدامين. تبارك الله. والحمد لله حتى السلطات ديالنا ولات دابا، ولينا حتى حنا دابا انا تندير ال domaine ديال الامن الصباغه. والامان. تندير ال domaine ديال الصباغه، الحمد لله وليت محرك، والدراري ديالنا كانوا شحال من واحد راقد ما خدام ما والو ولا خدام. زعما تنحيي السلطات ديالنا والقوات المساعدة وجلاله الملك نصره الله، واي واحد تيسهر على المصلحة العامة ديال البلاد اللي يصبروا مسكين، راه فهم عباد الله غتقتلهم. ولكن واحد النقطة بغيت نعرف، شي ناس مساكن كبار تيشوفوا هادشي تيسحبتهم راه غيريبوا ليهم وغادي يهجروهم من هنا وغيديوهم شي بلايص بعاد، ما فهمناش. بغينا نعرفوا منكم الرد ان شاء الله الا كان ممكن، ما كانش ممكن نتوما اللي قلتوها حنا معاكم، نتوما المقص وحنا الدص. وتحياتي لساكنة اليوسفية والقائمين عليها. وش نقول لكم، القايد ديالنا الله ينصرو، تا هو راه خونا، راه تا هو غيمرض بالقلب. قوت هذا جاي.